مرحبا أصدقائي شباب وبنات، أتمنى تكونون بخير وصحة وسلامة ودائما مجموعين بأحبائكم وأعزائكم. وياكم 100. أصدقائي، بهاي الحلقة راح نشوف كيفية عمل تلفزيون شغال بالريموت، يعني شغال بالريموت وشغال 100%، حتى يطلع قنوات يعني. لا لا، ما يطلع قنوات. خلينا نشوف هذا التلفزيون هسه. طبعا راح اسويها الدنيا ظلمة يعني على مود يبين. هاي من هنايا راح نجي هنا، هذا الريموت، زين ندوسه. الله، شوفون اصدقائي شلون اشتغل، كلش حلو. مو تريدون تعرفون شلون نسوي؟ هسه بهاي الحلقة ان شاء الله راح نتعلم شلون نسوي هذا التلفزيون. وبهاي الحلقة طبعا على مود لا تطول عليكم، راح تشوفون لقطات مثل فقرة البناء والكذا، راح اسرع بيها، بس الشغلات اللي بيها معلومات عن كيفية عمل هذا التلفزيون، راح اشرح لكم عليها. اوكي، ومشاهدة ممتعة. اثنين بهالاتجاه، ونرجع نحط اثنين بهالاتجاه. عشان نحط block of quartz وين نخليها؟ نخليها بهالاتجاه، نحط لها redstone torch من هالجهة، لا العفو، redstone torch يتخلى من هالاتجاه، ونرجع نخلي كوارتز بهالاتجاه، redstone torch يكون بهالاتجاه. صارت مثل ما تلاحظون انه repeaterات تغير شكلهن. منا نستخدم ال redstone نوصل بين هذا ال repeater وبين هاي ال redstone، بين هاي ال quartz، block of quartz بهالطريقة. منا نستخدم ايضا ال redstone مباشرة، نقدر نخليه dirt. نخلي torch هنا عمود. هسه ايش راح يصير عندنا اذا احنا راح نبلش تكون هاي الارضية مالتنا، هاي الارضية مالتنا، فلازم تكون ال bottom اعلى من عندها، لذلك خلينا نشوف. اذا بعد يحتاج لنا dirt. وبعدها نقدر نخلي ال block of quartz. خلينا نصعد ونشوف. اي نعم مضبوط. هسه نوصل بال redstone، نوصل بهالطريقة ونحط ال button. وين ال button هذا؟ يلا خلينا نقول مكان ال dirt نحطه بهالاتجاه، لا العفو، button بهالاتجاه. هسه تلاحظون شلون قاعد تشتغل. هسه طفت، هسه يجوز ما واصلة بعد الفكرة. هسه تدريجيا راح تشوفون تتضح لكم الفكرة. ال redstone نكمل بيه بهالاتجاه. احنا طبعا هسه لازم نحسب انه بما انه الارضية راح تكون هنايا، فالارضية هاي هنا، هاي هنا، فالتلفزيون خلي يكون اعلى باثنين. فاذا نحسب هسه هاي 1 2 3 4 5، اي هو العرض. فاذا هذه نفتحها وهاي نفتحها هنا مكان التلفزيون. شو نخلي؟ نخلي بستن هنايا مثل ما تلاحظون. هسه احنا مهمتنا انه نوصل هذا ال redstone الى هذا البستن من خارج البيت، من خارج المنزل. هسه نوصل بعد وحدة ونبدي هنا، هم نوصل وحدة نحطها بهالاتجاه. هسه نبدي هنا نحفر، خليني نحفر هذه بعد، خليني انزل. okay هسه احنا خلينا نحفر بعد وحدة، اكسر بعد وحدة عمود اقدر اطلع. هسه احنا redstone صار هنايا. okay نوصله بجانب البستن. طبعا بخلف البستن شو نحط؟ نحط redstone lamp اللي هو بهالاتجاه. هسه احنا مهمتنا انه نوصل ال redstone جانب ال lamp. اعتقد هاي بهالطريقة، اي اعتقد تصير بهالاتجاه. هنا خلينا نحط لنا dirt ونحط جوا repeater ات 2. okay خلينا نحط بعد dirt هنايا ونحط لنا torch ات 2، يعني redstone torch. نرجع هذه، لا دائما انسى اختار ال block المطلوبة، لا غلط، خلني اروح من هناك. شنو هاي؟ هذا القاوي شكوش عندك؟ Trade، trade شنو؟ لا ما اريد شكرا. Okay نسد الباب على مود لا تدخل حيوانات. Okay هاي نفلشها. هسه احنا اعتقد شوية صعب، بس خل اشيك. هسه مثل ما تلاحظون لما حطيت ال lamp تشوف البستن دفع لي قدام. هسه خلينا نجرب ال button، شوفه ايه اشتغل. اشتغل كلش زين. هسه احنا شوية يحتاج لنا ترتيبات. اني راح يعني ارتب واسرع الفيديو على مود لا اطول عليكم، وارجع لكم بالاخير. أصدقائي، إذا عجبكم الفيديو لا تنسون ال like والاشتراك بالقناة، ونشوفكم بالحلقة الجاية. كان وياكم 100.